اصحابي عاملين ايه؟ النهارده بقى طلبت من ماما، قلت لها ممكن يا ماما اوري لاصحابي لبس العيد. ماما قالت لي ماشي، ممكن نصور، واحنا بقى قمنا وتصورنا وكده وعملنا. هو ادم طلب مني ان هو يتصور وقال لي ممكن يا ماما اصور واوريه لاصحابي واوري اللي عندك على القناه اللبس بتاع العيد. قلت له مفيش مشكله يا ادم، فرجكم. تمام، هتفرجكم يا ادم. اول حاجه بقى بصوا، ده تيشيرت وترنج، بس انت جايبه له من شي ان. شي ان كيدز. شي ان كيدز. هو الكيسه يعني الكاميرا بتقلب الكيسه بقى، مش عارفه معلش لها بقى يا استنى. جماعه، معلش. شي ان كيدز. تمام. ده اول حاجه بقى ايه يا ادم؟ تيشيرت. التيشيرت هوريه له انا بقى. وري لهم تيشيرت. بصوا التيشيرت الحلو ده. ايه اليوم الحلو ده؟ اهو. تحفه تحفه تحفه. ادم اللي مختاره من على الموقع على فكره، هو اللي اختاره، ده اختياره جميل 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 جميل. ده شي ان. انا جايبه له 9 سنين. لحد 9 سنين. بس هو ادم كام سنه؟ عندي 8. 8. يبقى ده كده 7. يبقى كده تيشيرت حلو اهو بتاع ادم اول واحد. والتاني شي ان برضه، شي ان بس ترنج. ترنج. ايوه. انت اللي بتمسكي حاجه ولا مش حاجه؟ ترنج اهو. ادم يمسك التيشيرت وانا امسك الشورت. ده شورت حد شورت بقى 9 ايه؟ سنين بصوا برضه. بجيبين. جيبين حلو قوي ايوه. قوي. بصوا ارفع كده يا دودو، ارفع كده. ايوه اهو. بصوا ده شورت وتحت التيشيرت اهو. تحفه، حاجه كده جميله. حاجه بصوا يلبسوا بقى يوم الوقفه. هتلبسوا يوم الوقفه يا ادم؟ هلبسه يوم الوقفه. هيلبس الشورت ده عليه التيشيرت بتاعه. ده طقم اصلا. طقم ده يعني ده طقم. بيجامه. يعتبر ترنج او بيجامه. هيلبسهم يوم ايه؟ الوقفه. الوقفه. يبقى كده خلصنا حاجه. بصوا بقى في هنا ادم عاجبه قوي نظام الشورت ده. ده ممكن تضيقوه على فكره. بصوا هو بيعرفكم ان هو بيتضيق من هنا من جوه وبيوسع وكده. وخامته حلوه قوي يا جماعه، ممكن تشتريه من صراحه تحفه. من عند تري. والتيشيرت عليه ده برضه تحفه برضه من عند تري. تري طبعا موجود في اسكندريه وموجود في محافظات كتير جدا. مقلوب عليه الدنيا الناس كلها. اهو. ده ممكن يتلبس على ده. اهو. بصوا حلو قوي. ده ممكن يتلبس على ده. وممكن كده. كمان التيشيرت ده يتلبس على البنطلون الجينز ده برضو. جايبه له برضو حلو قوي قوي. ده اللي جميله تحفه. ده حلو ممكن قوي. برضو ده يتلبس عليه. ايوه اهو. بصوا وممكن يلبس برضو، يلبسه على بنطلون جينز. يبقى انا الجينز ازرق ده اسود. يبقى انا كده تيشيرت والترنج والشورت الزيتي التحفه والبنطلون ده مع التيشيرت ده يلبسهم برضو على كل البناطيل والشورتات. وهنا اهو. بص برضو اوريهم الشورت العسل ده. القمر. الشورت ده ممكن حلو برضو. ممكن تلبسه برضو على التيشيرتات دي. لا هي دومي اهو. ماشي. ممكن البسه على ده. جايبه له من عند تري برضو. ايوه من عند تري. وبرضو ده من عند تري. كان عامل بصراحه خصومات وعامل حاجات حلوه قوي. لان انا نزلت ميامي لقيت الاسعار فظيعه. البناطيل بقى مش عايزه اقول لكم واصله 400 و500 والتيشيرتات 400 و500. لقيت تري بصراحه عامل عرض حلو قوي. تيشيرت ب 175، تيشيرت ب 225. البناطيل حلوه. حاجات غاليه بره قوي. يا ادم كان معايا بصراحه حاجات كانت نار. ممكن البس ده على ده. ايوه صح كده. اقعد كده يا دودو عشان تشوفوا انت قاعد كده. نعمله كده اهو. ممكن الطقم ده اهو. ممكن ده بس فيه حلوه قوي. وممكن برضو حاجه كمان يا ادم. هات الشورت الزيتي. ده ممكن البسها الشورت على ده. الزيتي برضو يتلبس على ده. ايوه. بصوا الطقم جميل ازاي. تحفه اهو. بصوا جميل جدا اهو. يعني ممكن التيشيرت ده على ده. هات البنطلون الاسود كده يا ادم. بس البنطلون الاسود والبنطلون الاسود افرده هنا. ممكن البنطلون الاسود افرده هنا. هنا يا دوني. ممكن برضو يتلبس على ده. بصوا برضو شياكه، اخر شياكه. برضو الازرق. هات البنطلون الازرق يا ادم. وممكن ده يتلبس على ده. برافو. وممكن ده يتلبس على ده. وممكن ده برضو يتلبس على ده. وممكن ده يتلبس على ده
اهو برضو بتاع الترنج برضو يتلبس على ده. اه يعني كذا ايه، كذا طقم بيتوفق مع بعض، صح يا ادم؟ اه صح. انت اللي اخترت الهون، اخترت السودان. اخترت الترنج. ايوه اخترت الترنج اهو الترنج ده، اه ده انت اللي اخترته من على صفحة شين. اه شيء. والتيشيرت ده والتيشيرت الجميل ده، ده عاجب ادم قوي عشان عليه رسومات. حلو قوي. اهو. لا لا افرده افرده، اهو ايوه. افرد التيشيرت اللي بتاع اللي انت اخترته، اه افرده. اهو ده حلو قوي. ده برضو بصي يا ادم، هو على سنه كده صغيره، ممكن يتلبس على ايه؟ اهو على البنطلون الجينز ده، تحفه. بصي جميل وممكن ازاي. برضه نبدله ونلبسه على ده. لا ده شورت بقى، ده شورت بيجامه بتتلبس على بعضها، لكن ده بصوا تحفه، صح يا دومي؟ صح. اهو يبقى ده طقم ممكن يوفقه برضو مع البنطلون الاسود ده برضو اهو، يلبس برضو ده معاه. بس انا مش عايزه اغمق، يعني عايزاه على الجنس افضل. لا وممكن ده. ده عشان دخله اسود يلبسه مع الاسود. بص الاسود يا ده موسع كده يا دومي اهو، بصوا شيك ازاي مع الاسود برضو. ممكن تلبس على ده وممكن برضو مع الزيتي، يعني ايه، جايبه التيشيرتات كلها تمشي مع البناطيل والشورتات. والشورت برضو ده برضو يا ادم هاته، الشورت ده برضو عاجب ادم برضو، حلو صح يا ممكن دومي؟ ممكن يجي ممكن يتلبس ممكن مع ده يتلبس على برضو ده. اهو. ايوه ده. بصوا اهو، وممكن ممكن يتلبس التيشيرت برضو ده معاه، يتلبس على جميل ده. وشيك قوي. ايوه التيشيرتات تمشي على كل حاجه يا دومي. ايوه. وكده بقى ادم بقى جبت له بقى الشرابات اللي شرابات. على الاشكال، احنا بنحب الاشكال دي. اقعد عشان أهي. تبان يا دومي. ادم بيحب السبايدر مان وكابتن امريكان وبندام وسبايدر مان، بصوا بجميع الاشكال. ايوه بحب احنا اطفال أهو. بقى بنحب الحاجات دي. يحب الدلع ويحب الشرابات دي قوي، عشان كده جبتها له من فتح الله، حلوه وخامتها جميله قوي، خامتها حلوه قوي. والرسمه بارزه، سبايدر مان ده باين بارز. بصوا ظبطتك يا ادم ولا ما ظبطتكش؟ ظبطتني. اه شرابات وشورتات شورتات وبناطيل وتيشيرتات وكده. اهو. طبعا الحاجه غاليه قوي في ميامي، يعني احنا رحنا نزلنا في ميامي، رحنا عند تاونتين ورحنا عند توموتو ورحنا عند محلات كتير، لقينا الحاجات بقى طالعه 400 و500، والتيشيرتات كانت غاليه قوي والبناطيل. فبصراحه كنت معديه بالصدفه لقيت تري عامل عروض حلوه قوي، عروض حلوه قوي في مكانه في تري. انا اللي جبت منه فتح الله المنظره، فتح الله اللي في المنتزه، لقيته فاتح فرع هناك وكانت حاجته جميله قوي بصراحه، ومنزل عروض. ايوه. منزل عروض، يعني التيشيرت ده منزل عليه عرض حلو 175 من عندي تري، حاجه تحفه بعد الخصم اهو، شيك ده بولو، يعني حاجه جميله قوي بصراحه. عجبني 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 عجبني، ولقيت قماشته حلوه، قماشته جميله قوي، وعجب ادم كمان. والرسمه يعني ايه ولادي، صح يا دودو؟ انت بتعمل ايه؟ يبقى ده ايه بقى، طبق بقى وريهم التطبيقه بتاعتك الحلوه. بص بقى التطبيقه بقى بتاعتي ورق حلوه. التطبيقه الحلوه. تعمل المخده هنا. لا خليها طبق على المخده بتاعت رمضان بتاعت نونو. لا ايوه بتاعت رمضان كانت. يلا وريهم التطبيقه بسرعه الحلوه. استنى يا ماما استنى، لا مش هعملها عشان مش طب هتلخبط. بسرعه عشان الفيديو ما يطولش. بصوا ادم بيطبق ازاي، يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي. وريهم تطبيقتك العسل يا ادم بص كده، ده حطها على المخده وريها لهم على المخده. بصوا تطبيقة ادم اتعلمتها من بابا. اتعلمها من باباك. بصوا اهي تحفه تطبيقة ادم. يلا طبق واحد كمان يا ندومي. ده ادم جميل بيعمل التطبيق عسل. ده ممكن اعمل. شاطر شاطر شاطر، يلا برافو. وعملها لهم على المخده. بصوا تطبيقة ادم، تطبيقة عامله ازاي جميله. يلا شطوره يا دومي. خلاص بقى ادم بقى كده عشان الفيديو هيطول، تعالى بقى سلم عليهم. ايه ده؟ قول لهم اللبس عجبكم. اللبس عجبكم. اللي يعجبه اللبس ينزل يكتب في الكومنت يقول ايه. حلو ولا لا؟ حلو ولا لا يا ادم. في حاجه نسيناها بقى. لسه بقى فاضل له الكوتشي.
صح؟ انت عايز تقول كده؟ اه. لسه فاضل له كوتشي وعنده كتاشي كتير قوي، بس انا لسه ان شاء الله هجيب له الكوتشي. يلا. والهدية بقى. والهديه واللعبه. ما تنسوش تعملوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، خلي الفيديو ده ولايكات كتير كتير قوي قوي قوي. واشوفكم على خير، وكل سنه وانتم طيبين. مع ومع السلامة. السلامه. مع السلامه.